باهي. دونك نبداو نصلحو مع بعضنا 2012 8 دونك عندنا بروجرام قالك اسمه فاكت بروجرام. باهي. يوز سبيس سي ار تي. عندي تايب بار. باهي لهنا احنا شنو البروجرام طالب علينا؟ باش نعمل سيزير. باهي نجم لهنا تعمل سيزير واحدة عيط لها مرتين ولا تنجم تعمل سيزير واحدة وفيها هما الزوز. فهمتني؟ هما الزوز شنو الفرق ما بيناتهم؟ كاين الانترفال نورمالمون. نجم نقول له عبي لي الان محصور ما بين الزو 2 و 100 اي ولا لا كيما في سانسين نخدم والسيزير بي ما بين 2 و 6. فهمت؟ سيزير واحدة ونعيط لها مرتين كيفاش نخدمها؟ بروسيدور سيزير var x ان انتيير باش يتعبى بو نابورت محصور ما بين بار انفيريور و بار سوبيريور اللي هما دو انتيير. نجي نقولو begin repeat right line باش تخلي الميساج اون جينيرال دوني ان انتيير ولا تحب نخلي الميساج نقولو دوني اكس دوني يغريك نزيد لهنا بلوس ميساج والميساج هذاك باش يكون اون شين ام اس جي. لحظة برك ميساج هو سترينغ شولي عندي 4 بارامتر يعني باش نجي نحط سبان وانا في بلاصه ما نقولوا دوني ان انتي اون جينيرال ولا نقولوا لهنا دوني ان ولهنا دوني يا شبيه يعمل لك في 2012 8 اللي خاطر حليته من السيرفر ديريكت عادي. باهي هنايا شنو نقول له سي بي معناها ريتها كيفاش معناها الخدمه ريتها لين نقول له راهو اقرا اكس انتر ليكس هذاك اكبر ستريكتومون من البورن انفيريور خاطر لهنا عندنا ستريكتومون ان ليكس هذاك انفيريور ستريكتومون من البورن سوبيريور. باهي دونك بعد ما عملت السيزير نتاعك باش نعمل رومبليساج نتاع الفيشيي اللي هو اف وعندي فيشي برك زوز عندي فيشي اف وفيشي نومبر فيشي فاكتور باهي نسميه اف و اف تي الاخر مو فيشي تكست. دونك هذايا باش نعبيه نعطيه ان اونتيي طولهم بي على كل اونتيي طولو بي وبعد عندي هذايا رومبير اف نسميها وهذايا رومبير اف تي نتاع فيشي تكست ولا فاكتور بروميير ولا كيما تحب نعطيها الاف ونعطيها الاف تي والاف اللي طايو ان بي سي بون بي عبيت بيه خاطر باش نعمل الساين طلع لك شوية باش نعمل الساين الاف اف دو بوان سلاش سلاش دات رايت اف اني سي اف تي اكس تي هاي لحظة اسمه فاكتور اف تي. دونك في الاخر باش نافيشي الاف تي لفتي ما نعرف نافيشي ما نعرف تايو تحب التايو ولا بلاش تاي كيف انا لهنا ديريكت نمشي نخدم لافيشاج ندبر ناتي على خاطر لافيشاج نفسه قاعد يتعاود في الوحدات الكل. دونك اف تي تكست دونك بار سي اش
string real reset ft y dot end of file dot نرجع نصلح بدليل من اف تي سي هاش هذيك نعمل رايت نكتبها في الإكران. كملت سكر الموديول بتاعي كلوز للاف تي دونك لافيشاج ديما قاعد يتعاود كيما الطابية نتاع الفيشي. الطابية نتاع الفيشي ساهل على الآخر. ساهل هنا عندي فيشي نومبر دونك سي فيش فايل اوف سي ايكال مش دو بوان فايل اوف انتجر. دونك عندي اف فيش اف تي تكست ان بي ليه هذوما ديجا بارامتر فورميل واللي بارامتر فورميل انا با ديكلاري. باش نمشي نخدم انا لهنا الموديل تاع بروسيدور فوالا فيش سهل شنو؟ موتيف اف ان بي انتجر بار اش عندي؟ دونك انا لهنا باش نستحق الكونتور باهي خليهم باين لهنا نجي نعمل نمشي فور اي من ا للان دو باين اند كل مرة نقرا ان انتيي ريبيت رايت دوني l'entier numéro مثلا par exemple numéro i donner l'entier numéro 1 ainsi de suite readln x l'entier نتاعو خاطر مش عبي ديريكت في الفيشي نقرا الاكس هذاك بعد الاكس هذاك نعملو الاستير نتاعو في سي هاش اكس سي هاش بدلتو الشين باش نجم لهنا في الانتل نقولو انتل لا نتاع سي هاش هذيك لازم تكون قد الاكس خاطر هو قال لي كل اونتي لازم تكون قد البي قال لي كل اونتي تقراه يلزم طولو بي كملت قريته ومريقل وقتها بعد ما كملت قريته نقول له رايت في الفيشي نكتب الاكس مش سي هاش خاطر سي ان فيشي دونتي باهي كملت لهنا على روحي باش نعمل كلوز للفيشي باهي دونك سي بون انت توا عبيت الفيشي نتاعك النومبر توا باش نمشي نعبي الفيشي نتاع الفاكتور باهي شوش نعمل انا الفيشي الفاكتور وما ناخذ حتى نوت على الطابع كي تبدا ما تعرفش تخدم حاجه بروسيدور رامبلير اف تي نعطيها فار اف تي تكست باش نعطيها فار لا فار اف فيش وباش نعطيها جوست الان عندي لهنا باش نرجع نكمل ديكلاري كملت ديكلاري باش نعمل ريزيت الفيشي نتاعي باركوريه وبعد عندي دو حاجتين باش نعمل هذوما نتاع الترانسفير شو نقرا ريد برك من الفيشي ان انتيي ونعمل رايت الين في الفيشي تكست فونكسيون فاكتور نعطيها لونتي هذاك هذا فونكسيون فاكتور هي ترجع لي الفاكتور والنومرو هذاك وكل شيء معناه كملت كلوز اف تي au moins خذ نوتك على الكريتور في الفيشي والباركور نتاع الفيشي توا واش قاعد خلينا نرجع نكمل ديكلاراسيون اكس تجر
توا قال لي فاكتور هذيك هي اللي قالت مش معروفة دونك سي فونكسيون فاكتور تاخو ان اونتيي بو نامبورت وترجع شيء هذيك باش تمشي تكتب في الفيشي بار بيجين مفهوم. توا شنو باش نعمل انا لي فاكتور بروميير اول ديفيزور نقسم عليه هو شكون؟ اول واحد فاكتور بروميير 2. نبدا باثنين. شنو نعمل انا شاك فوا ريت نبدا باثنين اون طونك قاعده تتقسم على اثنين نقعد نكمل خليها تتقسم على اثنين ونحسبهم قداش فما من اثنين. فهمت؟ اذا كان النمبر نتاع اثنين هذاك اكبر من صفر دونك اوتوماتيكمون نكتبو في الشين نتاعي. دونك باش نحضر اون شين فارغه باش نعمل ريبيت انتل. هو لهنا باش نقولو فاكتور بروميير اش معناها انتل الان لونتي اللي دخلت بيه اللي هو اكس يولي يقال 1 كي نقسمو على روحو يرجع يقال 1. باهي هذاك كيفاش باهي سينو انا شنو نقولو باش نجي نحضر النومبر. فهمت؟ باش نحضر النومبر زيرو نحط ام بي رسوا زيرو ونقولو طونك العدد نتاعي اللي هو اكس مود الدي نتاعي يقال زيرو معناها مازال الاكس يتقسم على الدي. فهمت؟ باش هذا باش ندرسو بقى طونك الاكس يتقسم على الدي حطيت دي تنجمش تعمل كده هي وبعد هي باش تتبدل على 2 3 5 6. فهمت؟ طونك تتقسم على الدي باش نقعد مي لحظة طونك تتقسم على الدي دو ها شنو اللي باش نخدم بالضبط باش نقولو راهو اكس رسوا اكس ديف دي هاكا تقسم العدد تتبدل والام بي رسوا ام بي بلس 1. واضحة؟ عادش يتقسم عليه هو كمل سي بون تقسم عليه. لا لأني باش نتستي ساعة قبل نقولو اسكو النومبر أكبر من صفر ولا لا. إذا كان النومبر أكبر من صفر عندي باقيين شنو باش نعمل؟ باش نكونفيرتي النومبر هذاك لشين باش نجم نلصقو في الشين ام بي سي هاش وباش نكونفيرتي الدي هذاك في شين سي هاش دي وتقولو سي هاش رسوا سي هاش بلس النومبر قبل اللي هو سي هاش ام بي وبعدو سي هاش دي بعدو ديفيزور شكون؟ فهمتني؟ شكون مش يفهم فيا؟ معناها قعدت اونطونك يتقسم نومر اونطونك يتقسم يقعد يزيد في الام بي فما نوامر ما تقسمش دونك تقعد صفر ماهوش يدخل طونكو جمله. فهمت؟ علاش انا خدمتها طونكو باش كي يبدا ما يتقسمش ما يزيدنيش حتى حاجه في الام بي نقعد نقسم فيه بعد اذا كان سي بون كمل قسمته اذا كان النومبر سوبيريور زيرو باش نردهم شينات. علاش خاطر واش قال مثلا ريت النومبر الاول 1912 اثنين تعاود 3 مرات كيفاش كتبها في الفيشي 3 2 في الفيشي هذاك يوري فيك انت شكونهم لي فاكتور بروميير. انا ما حاجتيش بيه اللي وسط التابلو هذاك الوسطاني ما حاجتيش بيه عندي اونتي باش يبدا دو باز وعندي في الاخر كيفاش بشوف. فهمت؟ دونك لهنا خرج لي 3 2 وبعد 1 239. فهمت؟ دونك نحط النومبر قبل وبعد العدد ومن بعد شنو نعمل لهنا نقول له دي رسوا دي بلس 1 باش نمشي ديفيزور اللي بعد. لهنا فما برشا عباد في الفاكتور بروميير تقول لي انا حاجتي بيه في بروميير لازمني نعمل بروميير. فهمتني؟ وريت لهنا كان هي تعاون الباريم لهنا تعاونك. فهمت؟ لهنا ريت ما جبتلكش على بروميير ما جبتلكش على بروميير جمله. شفت هوني ما حاجتكش باش يكون انا اونتي بروميير. علاش؟ خاطر انت بديت تقسم على 2 وبعد تعديت على 3 باش تتعدى على 4 قول لي 4 ماهيش بروميير. كان جيت تقسم على 4 راه تقسم لي على 2 5 بروميير 6 كان جيت تقسم على 6 راه تقسم لي على 2 وعلى 3 اي انسي دو سويت. في المات كل عدد عنده ان ديفيزور بروميير ديجا. فهمت؟ الا بيان سور اللي ما يكونش هو بروميير. فهمتني؟ ما اي عدد دي عنده ديفيزور بروميير معناها سيرمون يتقسم سور لان دي ديفيزور بروميير.
واضح؟ دونك سي ان با لهنا ان با تيستي. دونك هذايا شوف نعمل فاكتور تاخولي سي هاش الفار نكمل توا ليدونتيفيكاسيون. دونك في الفار عندي دي الام بي الام بي والام بي سي بعد هذوما ساعات ترجع بعد عندي سي هاش ام بي سي هاش دي سي هاش ام بي سي سي هاش ام بي هي جيت مقرب أنا هنا عندي عندي فيشير بعد هوني قلبت باش نعبي اف تي من الاف. باهي لهنا باش نقول عندي الان 3 ريتها لهنا يكتب لي انا هذاك الميساج اللي حاطيني بون هو هنا في الرايت جاتني رايت الين في حاجتي بها رايت ازين ولي ميساج جي قدامها هي ماستي. دونك باش نحط 3 والكات لونتي الاولاني اذا كان نحط 5 شيفر ما يقبلوش نحط شيفر 2 شيفر ما يقبلوش. دونك باش نحط نفس ليكزامبل باش نشوف 4 5 9 2 3 5 25. دونك نفس الريزولتا بريقلة. خلينا نقص